السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسعادة. في البداية كده ما تنسيش تحطي لي اللايك والاشتراك للي اول مرة يتابعني، وبشكر كل اللي بيكتب لي كومنت حلو كده زيه، وان شاء الله يتردله بإذن الله. حبايب قلبي النهاردة كده بعمل روتين خفيف، بس للأسف الجزء الأولاني بدايته اتمسح. أنا ابتديت الأول، هي عندها غرفتين، كنت مخلصة المطبخ والأوضة التانية. ابتديت بقى ايه أصور لكم الغرفة اللي فيها سريرين كده. غيرت الملايات وشلت الملايات القديمة وحطيت ملايات نظيفة وكنست كده ومسحت. دي شقة أختي، رحت لها كده، راح عندها يعني كده زيارة، فحبيت ان انا ايه اعمل عندها روتين كده خفيف. هي كانت قايمه بالدور ده، فانا قلت لها لا ما تعمليش انتي، انا هعمل عشان انا عاوزه اصور. بس كده خلصت بقى الغرفه وما مسحتها. مش قادره اقول لكم الشقه دي اول دور ارضي، فعلى قد ما هي ليها مميزات ليها عيوب. المميزات بتاعتها اني سهلة عليكي، ما فيش تخرجي من بره تبقى سهلة، ولا تنزلي سلالم ولا تطلعي سلالم، فدي مميزاتها. هي شقة صغيرة محندقة، انا كنت منزلة الفيديو بتاعها قبل كده، الشقة كلها بتفاصيلها يعني. فدي مميزتها ان هي دور ارضي، فبتبقى سهله للخروج والطلوع من غير بقى ما تطلعي سلالم، مدخله عفش سهل، مطلعه عفش سهل، فهي دي. اما العيب بتاعها ان هي بقى دور ارضي، قريبه من الاصوات اللي في الشارع، من العربيات، من الوش بتاع العربيات. على قد ما هي ليها مميزات ليها عيوب. خلاص كده، بس هي حلوة ومحندقة، وكل اللي بيخشها بصراحة ما شاء الله ربنا يبارك لها فيها، كلهم بيقولوا عليها ريحة خفيف وجميل جدا. انا بقى كده خلصت وايه، وبقى منظر الأوضة. كنا عاوزين نحط السريرين قصاد بعض بس ما ينفعش، لان في سرير صغير وفي سرير كبير. السرير الكبير هيضيق يعني هيضيق كده، فمش حلو، فقلنا بقى نحطها كده، ومرة تانية نبقى نغير النظام. بس كده، وفرشت بقى الفرشة دي، والبوف ده حطيت عليه التابلو ده المفروض يتعلق، بس ايه حطيته بس مؤقتا كده لحد ما يتعلق. وبعدين بقى خرجت على الصالة. هي صالة صغيرة محندقة كده، واخدة ركنة، وممكن كمان تشيل حاجة سفرة صغنطوطة خالص. بصوا بقى انا باينة بعد ما خلصت الغرفة قفلت النور وخرجت. ودي الملايات اللي كانت محطوطة على الارض دي ملايات اللي انا شلتها، هشيلها بقى واحطها في باسكت الغسيل عشان هتغسلها. طبعا الجزء بتاع الانتريه الركنه ده انا نظفته، انا كده خلصته، بس للاسف الجزء برضو لقيته من التليفون، لان الفيديو ده بقاله فتره طويله عندي على التليفون، فتقريبا انا مسحته بايدي وانا مش واخده بالي. فلان انا كنت عامله له مونتاج، يعني الفيديو ده انا كنت عامله له مونتاج على تليفوني ومخلصاه كله، وكان في مقاطع كتير عن كده، اللي هو الجزء بتاع الركنة وانا بنضفه، وجزء تاني بتاع المطبخ وانا بنضفه. فتقريبا وانا بفضي المساحة بتاعة التليفون، الفيديوهات اللي ملهاش لازمة ما خدتش بالي، وبرضو مسحت المقاطع دي. فاللي اتبقى بقى من الفيديو ده المقاطع اللي هي موجودة على التليفون، فعملت له مونتاج جديد بقى وكده. فهو عيب بقى الفيديوهات اما الواحد بقى بيتعب فيها، ممكن فيديو تتعبي في تصويره وفي مونتاجه، وبعد كده ممكن تتفاجئي ان الفيديو اتمسح او مقاطع منه اتمسحت. فمتعب جدا التصوير. فيعني املي في ربنا ان انتوا بقى ايه تدعموني وتعملوا لي لايك واشتراك للي اول مره يتابعني. انا بقى هنا كده وخلصت الركنه، كنت منفضاها. طبعا الفيديو اللي اتمسح كنت شايله الشلت كلها منضفاها ومنفضاها وجريتها وكنست وراها كمان بس. وبعدين بقى هنا كده حطيت المفرش، والمفرش اللي على الترابيزه ده اصلا ستاره، بس المفرش مقطوع كده قطعه كبيره كده، فقلنا ايه نستغله مفرش يعني. ما كانش فيه مقص ان انا اقص الحته اللي هي بتاعت الشريطه دي وايه، ورحت بقى حاطه كده. وادي بقى ايه كان في وحده بخور كده، رحت مولعاها، وقلت بقى ايه على الجو الجميل ده ابخر. هي الصاله صغنونه جدا، يعني ممكن تاخد سفرة، في سفر دلوقتي طالعة صغنونة خالص، بتبقى حوالي من 4 كراسي كده.
فممكن تاخد، انا قلت لها تجيب سفرة صغيرة بس هي مش حابة تكركب المكان وتزحم المكان. وشغلت بقى على القناة الجميلة دي، ربنا يوعدنا يا رب ويكتبها لنا يا رب كلنا، ويكتبها لكم كلكم يا رب، ان احنا نروح نزور بيت ربنا يا رب، ربنا يكتبها لنا ويوعدنا. هنا بقى خلصت بصور لكم بعد ما مخلصة المطبخ، مشطباه بقى كده اهو. وهنا بوريكم بقى كده، هي ما كانتش لسه جابت رخامة، فحطت ايه، كان عندها كام سيراميكا كده حطيتهم بس كده. والفيديو بتاعي خلص، واشوفكم على خير الفيديو الجاي. ما تنسوش تعملوا لي لايك واشتراك للفيديو. مع السلامة.